بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنتكلم عن واحدة من أهم السيمتوم بتاعة الريسبيراتوري سيستم. هنتكلم عن الكف. يعني إيه كف؟ sudden expulsion of air through the large airway. تمام؟ أو sudden expulsion expiration اللي هو تقريبا نفس الصوت ده. طيب، اول ما بيجي لك العيان ويقول لك انا عندي كف يا دكتور انا بكح، اول سؤال بتساله العيان بتقول له الكحه دي ناشفه دراي ولا ويت ولا ببلغم؟ طيب، لو العيان قال لك الكحه دي جافه او الكحه دي دراي، قبل اي اناليسيز للداتا دي لازم تسال العيان 3 اسئله. هل لها relation to time و relation to drug ولا لها relation to position؟ طيب، يبقى انا هسال العيان هقول ان الكاف دي related to time to exclude bronchial asthma. هيقول لك والله ده انا بكح بالليل اكتر، او يا دكتور انا كل لما الليل يدخل عليا الكحه بتزيد جدا جدا، او الكحه بتزيد عندي الصبح، وده مع عيانين البرونكيال ازمه. هل الكحه دي related to drug؟ انت بتاخد اي ادويه؟ العيانين اللي بياخدوا الايس انجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتورز بيجي معاهم دراي كاف. لا، ده الكحه دي related to position. والله يا دكتور الكحه دي بتجيلي اول ما بنام على ظهري. تمام، يبقى ده موستلي بتبقى مع عيانين الجيرد. يبقى العيان اللي عنده كف اول ما بيجي بساله الكحه دي ناشفه ولا ببلغم؟ لا ناشفه. طيب، هل هي ناشفه related to time related to drug related to position؟ عشان اعمل اكسكلوجن للثلاث اسباب الكبار دول. طيب، هو قال لي لا والله ده هي مش ريليتد لاي حاجه من الحاجات دي، فانا هسال على الاسوشيشن. طيب، اشمعنى هسال على الاسوشيشن؟ يعني جاي معاها ايه؟ الكحه ده اشيع سبب او اشيع سيمتوم في الريسبيريشن كله، واي باثولوجي في اي جزء في الريسبيراتوري سيستم ممكن يعمل كف، فبالتالي انا بعرف السبب عن طريق الاسوشيشن. تمام. طيب، لو العيان جاي بدراي كف حاف من غير اي اسوشيشن، يعني كاف بس معهاش اي حاجه تانية، في الوقت ده السبب بتاع الدراي كاف حاجه من اتنين: يا حاجه من بره يا حاجه من جوه في الميدياستاينم. حاجه من بره هنجيبها من بره لجوه، يا اما مايوسايتس، العيان بيجي بماسل سترين، العيان عنده فراكشر ريب، العيان جاي ببلورال افيوجن، العيان جاي بنيموثوركس، العيان جاي بهيدرونيموثوركس. تمام. او ان دي حاجه من جوه في الميدياستاينم، عيان الميدياستاينال سندروم، سوبيرو فينا كيفال اوبستراكشن، عيان البريكارديال افيوجن. تمام، يبقى دي الاسباب بتاعه الدراي كاف. بس حاف عيان عنده دراي كاف ما عندوش اي حاجه تانية، يا اما حاجه من بره يا اما حاجه من جوه. تمام. طيب، الدراي كاف زيها زي اي سيمتوم: الاونست، الكورس، الديوريشن، الكاركتر، وات انكريز اند وات ديكريز. ده الاناليسيس بتاع اي سيمتوماتولوجي عندنا. افتر exclusion of relation to time relation to position relation to drug، ثم اشوف الاسباب زي ما قلت يا من بره يا من جوه. طيب، العيان بتاع الويت كف والله هو بيقول لي يا دكتور ده انا عندي كحه ببلغم.
هل انا من خلال السؤال ده، هل في سؤال اقدر احدد بيه الباثولوجي بتاع اللنج؟ الكحة ببلغم سببها حاجة من اتنين، يا اما برونكيال اوريجين يا اما بارينكيمال. طيب البرونكيال اوريجين بلاقي الاماونت اوف سبيوتم سكانتي وبلاقيها فيسد سكريشن. انما البرونكيال باثولوجي بيكون الاماونت بروفيوز والكونسيستنسي ميوكويد او ووتري. يبقى انا من خلال السؤالين البساط جدا اللي في اول الهيستوري بتاع العيان قدرت افرق دي دراي كاف ولا ويت كاف، وقدرت اعمل اناليسيس للدراي كاف، وقدرت اعرف الاوريجين او الباثولوجي بتاعي لو العيان دراي او العيان ويت. طيب الويت كاف اللي احنا بنسميها كاف with expectoration، لازم اعمل اناليسيز للاكسبكتوريشن ده زيه زي اي اكسكريتا في الجسم. الاماونت عشان زي ما قلنا اشوفه ده برونكيال ولا بارينكمال، يعني سكانتي ولا بروفيوز. كونسيستنسي والله اشوف ده ميوكويد، ده بيرولنت، ده ميوكو بيرولنت، ده فروسي. اشوفه الكالر، ده وايتش في حالات مثلا الالرجي او البرونكايتس، والله ده يلو في حالات البيرولنت زي سيبيراتيف لانج ديزيز، والله هشوفه راستي شبه صدى الحديد زي عيانين نيمونيا. هشوفه بلاكش زي العيان اللي بيتعرض لكربون دايوكسيد كربون مونوكسيد، زي العيان اللي بيشوي او بيشتغل في الحاتي بيشوي فحم بيتعرض لخشب بيتحرق او حاجه زي كده. تمام. يبقى قلنا الاماونت، كونسيستنسي، الكالر، الاودر. والله هو اودرلس زي السي او بي دي مثلا والعيانين بتوع الازمه، ولا العيان ده في اودر اوفنسيف مثلا عيان السيبيراتيف لانج سندروم كلهم، او العيان اللي فيه انيروبيك انفكشن او فانجل انفكشن فيري باد اودر. يبقى اي اكسكريتا في الجسم ومنها الاكسبكتوريشن لازم اتكلم على الاماونت والكالر والكونسيستنسي والاودر، ولازم اسال هل لها بوزيشن ريليشن ولا لا. يقول لك العيان يا دكتور البلغم بيزيد لما مايل لقدام، العيان بتاع البرونكيكتسز والله البلغم بيزيد لما انام على جنب معين، عيان بتاع اللنج ابسس. تمام. طيب يبقى دي الاناليسيز اللي انا بعملها للاكسبكتوريشن او بسال بيها العيان عشان اعرف الباثولوجي بتاعي رايح فين، بالاضافه للاناليسيز العادي بتاع اي سيمتوم اللي هو الاونست والكورس والديوريشن، الكاركتر، وات انكريز اند وات ديكريز، واللاست اتاك. تمام. طيب في حاجه مهمه جدا في الاكسبكتوريشن هنتكلم عنها. احنا قلنا الميوكويد وقلنا البيرولنت و طيب لو هو بقى بلادي اكسبكتوريشن، انا عايز اقول العيان ده عنده هيموبتسيس، العيان ده كافينج اوف بلاد، عيان بيكح دم. طيب عيان بيكح دم هتفكر في ايه؟ والله according to expectoration، والله هل ده فروسي بلاد ولا هل بلاد تنجد ولا هل ستريكد سبيوتم ولا هل ده فرانك هيموبتسيس ولا ريد كارنت جيلي سبيوتم.
والله الفروسي سبيوتم او الفروسي هيموبتسيس ده بتاع العيان بتاع الالفولار هيموريدج. البلاد تنجد سبيوتم ممكن يكون مع العيانين بتوع السيفير برونكايتس او التركيايتس، ممكن يكون مع العيانين بتوع الميترال ستينوزس. طيب الفرانك هيموبتسيس مع التي بي، ممكن مع البلمونري امبوليزم، البلمونري انفاركشن، برونكوجينيك كارسينوما، والبرونكيال ادينوما. طيب في حاجه مميزه جدا جدا مع التي بي بتعمل فرانك هيموبتسيس، اللي هي برونكايكتسيس سيكا هيموراجيك. very important. تمام. طيب الريد كارنت جيل سبيوتم ده بيحصل مع حاجتين: كليبسيلا انفكشن والبرونكوجينيك كارسينوم. يبقى دي الاسباب او الفاريانس بتاعه الهيموبتسيس. طيب فرق مهم جدا ان انت تفرق، تعرف العيان ده عنده سودو هيموبتسيس ولا ترو هيموبتسيس. بعرفها منين؟ الترو هيموبتسيس below the level of vocal cord، انما السودو above the level of vocal cord. يعني العيان عنده nasal cause sinusitis، حاجه في الجم، حاجه في الجنجفه، بيجي يبلعها او بتنزل في الاير واي، وبالتالي وبعد كده بيكح دم فبتظهر قدامنا. طيب مهم جدا جدا ان انا افرق العيان اللي جاي هل ده هيموبتسيس ولا هيماتيميسيس. تمام. طيب الهيموبتسيس والله ده بيجي قبله كف، انما الهيماتيميسيس ممكن يكون قبله نوزيا. هي هيماتيميسيس بالمناسبه يعني ايه؟ vomiting of blood، وقلنا الهيموبتسيس يعني coughing of blood. يبقى قبله كحه، ده قبله نوزيا. طيب during attack بلاقي هنا فود بارتكلز بتاعت المعده، انا بلاقي هنا سبيوتم وبلد، او النيتشر as regard to cause of hemoptysis. طيب followed by الهيماتيميسيس followed by ميلينا، انما الهيموبتيس followed by blood tinged sputum. تمام. يبقى مهم جدا افرق الهيموبتيس من الهيماتيميسيس، قبله ايه، اثناء الاتاك ايه اللي بيحصل، وبعد الاتاك ايه اللي بيحصل. تمام. طيب وبكده يبقى راجعنا على واحده من اهم السيمتوم بتاع الريسبيراتوري سيستم اللي هو القف. ان شاء الله نكمل في الحلقات الجايه باذن الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.